الحاجة اللي نعرفها فيك انه مرة دخلت مجال الاعلام والتلفزيون وفعل الخير. وفعل الخير ماشي فعل الخير، كما يقولوا نمدوا الاشارة باش نفعلوا الخير في الحصص تاعنا. كيفاش كانت التجربة؟ Bon، الخير حنا تربينا عليه كامل من صغرنا، نقدروا نديروه في émission، نقدروا نديروه في حياتنا اليومية، نقدروا نديروه في غنية، نقدروا نديروه في مهما حاجة. سما وين نلقاو زاوية نقدروا نديروا فيها الخير نديروه بدون تردد. وراني مستريسي عمار. برافو، applaudissez كريم. صديق، حبيت نسيك برك. نعم. انت صح تخدم في ناسيونال جيوغرافيك في ابو ظبي ولا اول وين؟ جزائري معلف قناة ناسيونال جيوغرافيك حيطيح يتشبك. ومازالك خدام معاهم؟ Bien sûr. قضي الامر. هبط راسك كريم، كريم راح تطيح، هبط راسك. صديق، امين، هبط راسك، هبط راسك. ايه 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 ايه. عندي خبر بزاف شباب، عطوني تصفيقه. C'est que رحتوا للسؤال الثاني. اسمع. نعم. انا اللي عندي خبر شباب. سلكت يا. قضي الامر. شباخ شباخ. 170 مليون.